حلقة من مسلسل الرسوم المتحركة واللي اسمه حب وموت وروبوتات، واسم حلقتنا النهاردة هو العملاق الغارق. لكن قبل ما نبدأ، لو انت جديد معانا ما تنساش تشترك في القناة وتفعل التنبيهات عشان توصلك فيديوهاتنا اللي جاية. في بداية الحلقة بيروح 3 علماء لشاطئ، وبيتكلم واحد منهم اسمه ستيفن عن جثة عملاق ميت، واليوم اللي قبله بتضرب عاصفة شديدة البحر وبيحدف الموج جثة العملاق على الشاطئ، وبيشوفها الصيادين وطبعا بيتصلوا بالشرطة عشان يبلغوا عن اللي حصل. لكن الشرطة في البداية ما بتصدقش كلامهم، لكن الناس بتروح المكان اللي فيه جثة العملاق عشان تشوفه، وبتحكي عنه قصص غريبة وبينتشر الموضوع. فبيقرر 3 علماء يروحوا الشاطئ ويشوفوا الجثة بنفسهم، وبيكون ستيفن وزمايله فاكرين ان الناس بتخدعهم، لكن بيتصدموا لما بيقفوا قدام جثة العملاق. بيتلم الناس حوالين الجثة لكن محدش منهم بيقرب منها وبيكونوا خايفين منها. وبيرجح زمايل ستيفن ان وزن جثة العملاق حوالي 80 طن، وبيقول ستيفن ان ملامح وشه هتصعب عليهم تحديد سنه، لكنه بيدقق النظر في مناخيره وبقه وبيقدر يعرف انه شاب صغير. وبيلف ال3 حوالين الجثة يفتشوها، وبيشوف ستيفن مية متجمعة في كف جثة العملاق وسمك صغير بيعوم فيها، وبيقول ان وجود عملاق في الحقيقة بالنسبة له اغرب حاجة شافها بغض النظر عن حجمه. وبيبص للناس المتجمعة حوالين الجثة وبيقارن بينهم وبين العملاق، وبيستنتج انهم مجرد نسخ ضعيفة وغير مكتملة منه. وفي الوقت اللي بيفحص فيه ستيفن الجثة وهو مبهور، بتطلع واحدة زميلته على صدر العملاق وبتشاور للناس ان مفيش خطر وانهم ممكن يقربوا من الجثة عادي. وبيجري الناس على الجثة وبيطلعوا عليها وهم فرحانين، وبيلاقوا ان جثة العملاق مطاطية، وده بيعجب الاطفال وبيخليهم يتنططوا عليها بالجزم اللي بتسيب اثر على الجثة. وبيكون ستيفن الوحيد اللي ما طلعش على جثته، وبيقف هو وزمايله بعيد يراقبوا اللي بيحصل ويسجلوا ملاحظاتهم. وبيعدي الوقت وبيزهق الناس من اللعب وبيروحوا البيت. بيعدي 3 ايام وبيكون ستيفن عنده شغف وفضول يعرف معلومات اكتر عن جثة العملاق، فبيروح للشاطئ مرة تانية. وبيكون ستيفن شايف ان العملاق عنده انسانية اكتر من الناس اللي حواليه واللي بيتعاملوا مع الجثة بشكل قاسي. فبيقعد يراقب الاطفال وهما بيتزحلقوا على صدر الجثة، والعمال وهما بيخططوا يقطعوا رجله، وبيكون العملاق ده ملكية عامة. في اليوم التاني بيتعمد ستيفن يتأخر في زيارته للشاطئ اللي بالليل عشان ما يكونش في حد هناك، لكنه بيلاقي الجثة في حالة سيئة جدا وبدأت تتحلل. وبيكون في بنت قاعدة على ودن العملاق بتستخدمها كأنها كرسي. بيلاحظ ستيفن ان ملامح وش العملاق بتتغير وبيبان انه اكبر في السن، وبيرجح ان السبب هو انه قعد فترة طويلة في مية البحر وانه حصل له تورم في الانسجة. وبيلاقي ستيفن حيوان السلطعون بيمشي على وش الجثة، فبيتأكد ان الجثة هتتحلل كلها بعد فترة بسيطة. فبيتجرأ ويطلع على جثة العملاق، وبيلاقي حد باني بيت من الرمل على صدر الجثة. وبعد كده بيشوف ايد العملاق وبتكون نصها اتحللت بالفعل، والناس قطعت عظم ايده وخدته. في نفس الوقت بيظهر ان قرنية عينه بدأت تختفي، وبيبص له ستيفن وبيحس ان الوحدة اللي هو فيها اصعب من اللي بيعاني منه العملاق. وفي المرة التانية اللي بيزور فيها ستيفن جثة العملاق، بيلاقي دراعاته الاتنين ورجله اتحللوا واتقطع الباقي منهم. وبيقرب من الجثة بيلاقي مجموعة شباب مرهقين راسمين عليها وكاتبين شتايم، وبيكون مش قادر يشوف نهاية الكائن الرائع. لكن اللي حصل بيأكد لستيفن ان العملاق اكتر انسانية من البشر العاديين. ولما بيوصل ستيفن للشاطئ في اليوم التاني، بيلاقي ان راس العملاق ما بقتش موجودة والطيور بتاكل بقايا الراس. وبعد ما جثة العملاق بقت من غير راس، ده أثر على نظرة ستيفن ليها وقلل من ارتباطه بيها، عشان كده فضل اسابيع ما يزورش الشاطئ ولا يشوف الجثة. في زيارته اللي بعد كده للشاطئ، بيلاقي ان ملامح الجثة ما فيهاش اثر يدل على انها كانت لانسان، والشيء الوحيد الباقي من الجثه هو منطقه البطن والمعده، وان مفيش حد بقى عنده شغف واهتمام بالجثه او بيزورها. وبتمر شهور وبتكون الجثه اختفت تماما، والناس استخدمت اجزاء منها لاغراض تاني زي العظم استخدمته كديكور للمحلات. وفي يوم بيكون ستيفن راكب العجله وفي طريقه بيلاقي جمجمه العملاق مستخدمه في ديكور بيت، وهنا بيتاكد انه لو دور في المدينه هيلاقي باقي اجزاء الراس من ودن ومناخير. وبيكون ستيفن شايف ان الديكورات دي افضل طريقه للاحتفاظ بذكرى العملاق العظيم، افضل كمان من ذاكرته اللي هيجي يوم وتختفي. كمان بيلاقي ستيفن ان اعضاء العملاق التناسليه اتقطعت واتحطت في متحف غريب بالسيرك. وفي النهايه بيقول ستيفن ان الناس بيفتكروا العملاق الضخم على انه وحش البحر، ولكن بالنسبه له العملاق بيكون لسه عايش وبيحلم انه بيرجع للحياه مره تانية. وفي الحلم العملاق بيعدي على مدينه بيلم اعضاء جسمه وبيرجع البحر تاني. ودلوقتي هنحلل لكم الحلقه وان كانت صغيره الا ان كل مشهد فيها كان ليه معنى عميق فسروه مشاهدين كل واحد بطريقته. ولكن المعظم اتفق ان ستيفن اللي بيحكي القصه هو العملاق نفسه، وده لانه هو الوحيد اللي اتألم عشانه في الوقت اللي كل الناس خدت الموضوع على انه متعه. وبالتالي ده بيأكد ان العملاق الضخم وستيفن هم شخص واحد، وان العملاق بيحاول يتواصل مع العالم عن طريق ستيفن. كمان طريقه ستيفن وهو بيحكي تفاصيل ومراحل تحلل الجثه بيخلينا كمشاهدين نسأل لو كان ستيفن هو نفسه اللي بيمر بالمراحل دي. وتحليل الجثه
بيعبر عن حاجات كتير. ستيفن بيراقب تحلل الجثة عن قرب في كل مرحلة. في البداية بيشوف المرحلة الطبيعية اللي بتحصل لأي إنسان بعد ما يموت، وهو تحلل الجثة بمرور الوقت. بعد كده بيلاحظ إن الناس بدأت تقطع الأجزاء المتحللة في الجثة وتتعامل معاها كأنها سلعة، وطريقة تعامل الناس مع الموضوع مستغلين ضعف الإنسان الميت. سلط الضوء على مدى الاستغلال اللي انتشر لدرجة إنه بقى أمر طبيعي في العالم دلوقتي. وبمرور أحداث القصة بيبدأ ستيفن يسأل عن معنى إنك تكون إنسان، وإيه اللي ممكن يفقدنا إنسانيتنا. ولحد قبل ما يقطعوا راس العملاق الميت كان لسه ستيفن معتقد انه انسان زيه وزي الناس اللي حواليه، لكن قل تعاطف ستيفن مع العملاق بعد ما اتقطعت راسه وبقى عبارة عن قطعة لحم بدون اي ملامح. واحنا طول الحلقة محدش قدر يعرف مين هو العملاق او جه منين. بيبين لنا مدى الذل اللي تعرض له العملاق اللي كان مجرد جثة ضعيفة، وبيدل على طبيعة الانسان الاستغلالية والسطحية. فهم اتعاملوا معاه كأنه جماد وجردوه من انسانيته. وجود العملاق كان مجرد خرافة لحد ما الموج رماه على الشط وانتشر خبره بين الناس لفترة، لكن نسيوه بسرعة وتحول لخرافة تاني. واحنا كبشر بالظبط زي العملاق، هيجي يوم ونموت ومش هيفتكرنا غير بس الناس اللي تعرفنا، لحد ما هم كمان ينسونا ويبقى ملناش اي وجود في الحياة. في النهاية لو عجبك فيلم النهاردة ما تنساش بقى تشترك في القناة وتفعل التنبيهات عشان لسه عندنا ملخصات نارية هتنزل. اشوفكم